مرحبا، معكم أحمد دحام. اللي بيعرفني أهلا وسهلا، واللي ما بيعرفني أنا بروفيشنال دريفتر، بشارك درفتات حوالين الشرق الأوسط وبيوروب، وكار تيونر. أول شيء إن شاء الله تكونوا كلكم طلعتوا من الحظر هذا بأمان، مشيتوا على القوانين اللي حطوها كل الدول. أنا ما سميته الحظر بالنسبة لي، أنا بالنسبة لي كان إجازة طويلة صراحة، يعني عشان إلي بجوز يمكن 3-4 سنين ما كان عندي راحة البال هاي اللي كان عندي إياها الشهر شوي هدول، وعرفت أرتب أموري. كان عندي وقت أرتب جدولي شو بدي أعمل من هون للسنة الجاي، من هون لسنتين. وصراحة تعلمت شوي على الجو برو، على الجو برو هيرو 8. جبتها جديد قبل شهر ونص، مرتي جابت لي إياها هدية عيد ميلادي. فتعلمت عليها كثير شغلات، وتعلمت كيف اعمل اديتنج. فقررت اني ابلش اعمل فلوجز، وهذا راح يكون اول فلوج الي. راح اخذكم معي مشاويري وين ما بروح، على الكراجات، على الايفنتات، تصوير فيديوهات، اي شيء ممكن يفيدكم ويسليكم راح اصير اغطيه واصوره وانزلكم اياه كل اسبوع. كل اسبوع عادة يوم الاربعاء راح يكون. وهي هلا اول طلعه الي من شهر ونص بالسياره من البيت. واول شغله راح اعملها اني اروح احلق، عشان مصيبة. حلقت بالبيت، مرتي حلقت لي. حلقة منيحة كانت صراحة نسبيا، بس بدها شوية تظبيط. فأول شغلة هلا بدي أروح على الحلاق، أخذكم معي على الحلاق، حلقة سريعة ونكمل على الكل على NMK داينو سنتر، نروح نشوف السيارة شو صار فيها. وراح أخذكم تور بالداينو، أفرجيكم وين بقضي أغلبية وقتي لما أكون في الأردن. وبس يلا نروح هناك. خلينا نشوف إذا بعد شهر ونص السيارة تشتغل عادي. 100% صراحة تمام. أول شغلة هلا حنسويها، صراحة بدي أروح أبدل السيارة. بدي آخذ سيارة أختي الثانية، عشان عاملين قانون اللي بتطلع على حسب آخر رقم من نمرة السيارة، إذا زوجي ولا فردي. فهاي اليوم ما فيها مجال إني أمشي فيها، فرايح بس أبدل السيارة وأروح على الحلاق. خلصنا هلا حلقة خفيفة. اضطريت اقصرها صراحة شوي زيادة، عشان اللي خربته رنا كانت عامله هون زي بقعة، فاضطرينا نقصرها زيادة. الكل راح يفكر هلا عم بحلق عشان اروح على كراج. ابدا لا، بس هيك نفسيا الواحد تغير نفسيته بعد ما له شهر ونص مش حالة حلقة مرتبة. شعري خليته مثل ما هو صراحة، طولته ما عملنا فيه ولا شيء، بس ضبطت اللحية. وهلا متجهين على بيادر. يلا. النمر اتوقع انها فكره حلوه، موضوع الفردي والزوجي. العجقه كثير اخف، شوارع شبه فاضيه نسبيا لزمان. اتوقع هاي كان بدهم يسووها قبل 4-5 سنين، موضوع النمر، وما طبقوها. واتوقع رح يطبقوها، فكره كثير حلوه. خفت العجقه. anyways وصلنا على البيادر هلا. بيادر هاي منطقه صناعيه، محل ما كل الكراجات وكل السيارات بتتصلح بتتعدل. صار لي تقريبا باجي على البيادر من 2008، فكتير زمان بعرف المنطقة هاي، حافظها شارع خزق يعني، محل كمان. فيا هلا أول شيء حناخدكم على الداينو. حناخدكم جولة بالداينو، فرجيكم بس شو هو الداينو، شو هو هانجر NMK. هي وصلتنا هلا على الداينو. مثل ما شايفين هلا بلشوا يفتحوا. في سيارة هون سوبارو جاهزة للعيار. حنفوت جوا هلا نفرجيكم السكشنز اللي بالداينو او NMK هانجر. هو في داينو، في المخرطة، في محل كهرباء، في محل ميكانيك. فرح نفوتكم هلا معي نفرجيكم كل شيء. اول سكشن هو المخرطة. هون اي شيء له دخل بخراطة، تفصيل حام، اي شيء بده تفصيل بنسويه هون. معتصم هون، معتصم كيفك؟ حبيبي تمام، شو الاخبار؟ كل شيء هون بيتسوى على السريع. ودائما معتصم بيسهر معنا وبيقعد معنا للصبح شغالين بالسيارات. وجنب معتصم هون في عنا الكهربائي اللي اكيد كل حدا بيعرفه، الشيخ.
هو بس مبهدل عشان كان شي شهر ونص مسكر يعني. هاي سيارة درفت كمان عم بيشتغل فيها الشيخ، خلص كهرباء، كل السيارات بنسوي هون كهرباء، بنخلصهم كله كامل، بيجهزوا الميكانيك بعدين كهرباء، بعدين بيروحوا على الداينو برضه من جوا السيارة بسويها. رح اعمل حلقة، اعمل مثلا فيديو كامل بس على موضوع الكهرباء، بس نحكي فيه ديتيل شوي اكثر. بس اليوم رح فرجيكم بشكل عام هانجر NMK وشو موجود هون، وبعدين لقدام نعمل اكثر من شغله بتفصيل اكثر. هلا رح فرجيكم بالداينو. اليوم حنشتغل بالسوبارو هاي ليجاسي 600 حصان 700 حصان، نعدل فيها كم شغله بدنا نغيرهم. هلا احمد كيفك؟ انا اللي مستغرب انه اول يوم دوام واوريدي صار في سيارات، يعني الناس مكبوتين، كله بده يعدل سياراته، كله بده يشتري سياراته. الداينو طبعا هو موستانج داينو 1100 اول درايف، مش عشاني انا اللي دخل بالداينو هون، بس فعلا هو هذا من احسن الداينوز اللي بعاير فيه. ليش؟ عشان مفتوح من قدام ومفتوح من ورا، يعني من هون من ورا في مجرى هواء، ومن قدام في مجرى هواء. بالعاده اي داينو كنت عاير فيه باي محل بالميدل ايست كان يكون يا مسكر من قدام يا مسكر من ورا. شو بياثر هذا؟ هلا عندنا هون بالداينو لما نحط سياره، خلينا نحكي 1000 حصان، بتعمل اول رن بتطلع 1000 حصان، ثاني رن تنزل يمكن 20 15 حصان. اي داينو ثاني كنت اشتغل هيك سياره فيهم تنزل 50 حصان 80 حصان 100 حصان، يعني على كل رن ينزل هورس باور عشان يبطل في اكسجين بالداينو نفسه يعني. فهاي ميزه كثير منيحه هون بNMK. نجم لما سوى الداينو فكر فيها كثير منيح، واتوقع احسن داينو هلا هون في ميدل ايست يعني. وما بيغلب تربية السيارات، طول السيارة فينا نحط أي سيارة فيها، يعني مثل الهامر H3 ما في ولا داينو بيقدر يحطها، هذا واحد من الداينوز اللي بنقدر نحطهم. ويا هلا حفرجيكم لمحة صغيرة عن الداينو. وهون السكرين، هون بفرجيك الهورس باور السيارة، كيبورد، الجهاز تبعه، السوبارو. هلا حفرجيكم محركها، شايفين من جوا شبه ستوك. انا بعتبر هاي السيارة سليبر صراحة، هي منظرها من برا كتير عادي، سيارة عائلية، بس هي دعشتي 600 700 حصان، ما كتير بتحسها عليها تعديل كتير، بس هي فولي بيلت انترنالز، ستروكت، عليها كمبيوتر لينك G4 بلس. هلا حيبلشوا بالسيارة. مثل ما شرحت لكم قبل شوي، في 2 هون دكتس عشان يودي كل الاكزوست فيومز بيطلعوا برا يعني. برضو عليها جاريت GTX 3582 اتوقع. اكيد اول شغله بنسويها قبل ما نعمل اي رن بالسياره انه نعمل كاليبريشن للRPM. شو كاليبريشن للRPM؟ هو انه يكون قراءه الRPM بالداينو نفس جوا السياره عشان العيار يكون مزبوط. شايفين بعد ما نعمل كل رن بيعطيك ال AFR، هذا الاخضر، الاحمر هو الهورس باور، الازرق هو التورك، والبيربل هو البوست. وهون نعرف قراءة السيارة اذا منيحة او لا. وبعدين عمار بيعدل على التيون حسب ال AFR وحسب البوست. هذا السوفت وير شغال عليه عمار واللينك، برضه بعدين رح ندخل تفاصيل اكثر باللينك ECU وشو بيعمل وكيف بيشتغل، ويمكن نحاول نعمل تعليم بسيط على كيف تبلش تبرمج اللينك صراحة يعني إذا كان في وقت. هذا نجم دائما مشغول. نجم هو صاحب الداينو، مؤسس الداينو. فوق كمان بلشنا بشوروم نحط فيه كل البارتس انفنتوري اللي عندنا، وبدنا نعمل زي نجيب سيميليتر نحطه على جنب اللي حابب يجي يتسلى هون كمان من الزباين. بس وقف المشروع هذا من وراء كورونا، حنرجع نكمل ان شاء الله الشهر الجاي. مثل ما شايفين شبه هو خالص، بس بده من جوا ترتيب.
صحيح شغله نسيتها كمان، هون عاملين مثل بورد، الباور بورد. مين عندهم اقوى سيارات؟ هون عندك ار اكس 7 احمد الاباني اذا بتتذكر. هون اسرع او اكثر هورس باور سوبارو 840 ويل. بي ام دبليو ايفو. المسل كارز هون عندك 1018. فهاي الفكره اخذناها من مثل توب جير. كيف توب جير بحطوا اسرع تايم لاب، نحن حاطين اعلى هورس باور حسب شو نوع السياره يعني. فيا هاي حمست الزباين وكل حدا صار بده يكون على توب اوف ذا ليست، يعني فكره حلوه. بعدين رح ننتقل بعد الداينو على الكراج. كراج صغيره بس مفعول كبير. باب هون صبري احمد نابلسي بيشتغلوا فيه. هون كل السيارات بتصير بتجهزوا ميكانيك، بعدين بيروحوا على الكهرباء، بعدين بيطلعوا على الداينو. هون كمان بيجمعوا انجنز 2 جيز ام 50 ايفو، كل انواع الانجنز اللي ممكن تفكروا فيها غير شغل الميكانيك. طبعا السياره بتيجي هون بودي شيل فاضيه، بتطلع مثل هاي سياره كامله، او هاي بتخلص يعني بعدها بتروح على مرحله الكهرباء. شيخ ولا عرف عن نفسك؟ أنا عبد الله عطا الله، بست إلكتريشن إيفر. اي صف؟ دبلوم كلية مجتمع. وهاي السيارة من عمان، زبون من عمان جابها، رجعنا اشتغلناها كله كامل. هاي سويحان مايل، بدي ننزل سويحان مايل. المفروض تكون شي كم حصان هاي تكون عمار؟ كم حصان هاي؟ 1400. شي 1400 حصان المفروض تكون. انتم شايفين حجم التوربو قد ايه يعني مقارنة بايدي. وبالكراج هذا اغلبية السيارات او احسن سيارات دريفتنج انعملت بالميدل ايست تطلع من هون، مش بس بالاردن. في سيارات بقطر، في سيارات بمصر، في سيارات بدبي. امثله مثل سنشي، مثل سياره محمد خطامي الاي 3000 اي 30 اكيد كل حدا شافها. سياره سيد الغريب اي 92، سياره ساهر فطافطه السوبارو. برضه رح افرجيكم كل السيارات هاي بعدين، كلها تسوت في الكراج هذا. شوفوا كيف هارون ما شاء الله بيتعب على التليفون، بيتعب من الفيسبوك. كل قطع كافلر كثير. صبري هون هو الهيد ميكانيك، مسؤول عن الكراج. حتشوفوه بعدين بالدريفتس كثير. بيركض بيتشعبط على السيارة، شغال بالسيارة دائما during الايفنتس. وكراج هون هلا عشان الار سي اف اوريدي احنا صورنا البيلد تبع السيارة مثل ما عملنا بالاولى بالفي 8. كل خطوات البيلد تبع السيارة من دهان لبادي رول كيج لكل شيء، يعني هذيك رح تكون شيء لحالها. فهاي حاولت افرجيكم قد ما بقدر بالداينو. رح تشوفوا اكيد لقدام فيديوز كثير اكثر هون صراحه، عشان كل يوم تقريبا نجي لهون سواء شغالين بالسياره وجايين عايل سياره او جايين نتسلى صراحه مع الشباب. ف هاي اول حلقه، اول مره بعمل اديتنج، اول مره بصور صراحه. ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا في اي شيء حابين تعرفوا عنه، شيء معين اصوره، اغطيه اكثر، احكي عنه اكثر، حطوهم بالكومنتس بشوفهم وبحاول نحكي عنهم بالحلقات الجايه او الفيديوز الجاي. اهم شيء ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب على الشانل، وبنشوفكم بالحلقات الجايه. باي.